السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جيتكم بفيديو جديد، فيديو من نوع اخر. هنايا كما كتشوفوا راه حنا كنشوفوا الكرسي، مشينا نخدموا واحد الخدمة في واحد السطح. اليوم نعاود لكم الشتا تبارك الله اش دارت لنا هاد البلاصة اللي كندير فيها انا دابا يدي. اش غادي نقول لكم، الكرسي كله فزق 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 فزق. عرفتي راه حنا هنايا في الساعات الاخيرة باش نبداو ان شاء الله الحفل كما تنقولوا. هانتوما شوفوا تبارك الله الشتا كي كتنقط من واحد البلاصة. عاد حولنا الجلسة، عاودناها من جديد. traiteur مسكين عاود بدل البلاصة ديال الطبالي جوج مرات هو كيبدل الزرابي. شوفوا الماء كنزطم وكيترش الماء. الزرابي كلهم راغنين بالماء، كلهم راغنين بالماء. عرفتي هنايا تاع عذرا واقفة كتشوف الدي جي مسكين حتى هو وقعت له واحد الحاجة اللي ما الحمد لله اللي وقعت كما تنقولوا جات سليمة. جاي الولد مسكين طالع بال baffle في الدروج مع الدورة، ما شافش واحد الحديدة، رجع به ال baffle اللور، طاح على وجهه مسكين، طاحوا ليه النضاضر، تهرس ال baffle. اش غادي نقول لكم، حنا عاوتاني هاد اللي كيركبوا الظهر ديال الكرسي كانت هرسنا، عاد باش صوبوا عاود الولد وصبغوا وقادو. المهم اش غادي نقول لكم، وقع ما وقع، الحمد لله على لطف الله وربي عطا خيرو. هنايا راه عاد سميتو رضوان كيقاد مسكين ال matériel ديالو، ها هو كيدير ال matériel ديالو باش يسخن، لان هنا كان تبارك الله عليه في هذا الحفل. كانت بارطاجاتو الاخت غزلان بنكهه سورية، بيت بنكهه سورية. كنعطيها التحية من هذا المنبر، وكنبغي نشكرها على التضامن ديالها مع القنوات الصغيرة، وكتبارطاجينا وكتعاوننا وكتدعمنا. الله يوقف معاها والله يجازيها بخير. كانت بارطاجات واحد la vidéo ديالهم، كانوا هنايا تبارك الله خدم الدي جي، خدم الدقة، خدم عيساوه، خدم تبارك الله واحد العرس كان كما كنقولوا خفيف ظريف في واحد السطح فيه تبارك الله 6 ديال الطبالي، ولكن طلعت لها الليلة، طلعت لها غزاله غزاله غزاله. لولا زعما الحمد لله ربي عطا خيرو كما تنقولوا. شتا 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 خيط من السما. فهنايا في هاد اللحظات بدات الامور كترجع للنصاب ديالها، صافي بدينا كنرجعوا الانفاس ديالنا، لان خدمنا بواحد الضغط. الكواليس اخوتي ما كيعرفهم حتى شي واحد. الناس ملي كتدخل مع الباب، الناس المعروضين كيستقبلوهم بالحليب والتمر، ما كيعرفوش اشنو داز علينا، ما كيعرفوش اشنو واقع. traiteur هو مسكين يلاه كيعاود من جديد بدل الزرابي عاوتاني، لان الزرابي الاولين ما نقول لكمش كيف زقو، ماشي فزقو، كيقطروا بحال غطستيهم في الواد وهزيتيهم، وعاود فرش وحدين اخرين، وعاوتاني ربي عطا خيرو. ولكن ما عنده ما يدير، الخدمة هي هذه. والناس كانوا باغيين شي حاجة de prestige، زعما شي حاجة اللي هي زوينة. انتم كما كتشوفوا بال couvert، بالورد، بالكراسه مازالين جداد. زعما صراحة كانت واحد الليلة اللي طلعات العروسة، طلعت صلاة بي ما شاء الله عليها. ورغم ان كما كنقول لكم ربي عطا خير، ولكن الحمد لله والشكر على كل حال. والخدمة هي هذه، وطرفت الخبز صعيب. تحياتي لكم، ما تنساونيش من الدعم ديالكم و les likes ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم.